أنا أقرأ برواية حفص عن الإمام عاصم الكوفي رحمه الله تعالى من طريق الهاشمي عن عبيد بن صباح من كتاب الشاطبية. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا عبادي لا خوف عليكم اليوم ولا أنتم تحزنون. الذين آمنوا بآياتنا وكانوا مسلمين. ادخلوا الجنة أنتم وأزواجكم تحبرون. يطاف عليهم بصحاف من ذهب وأكواب. وفيها ما تشتهيه الأنفس وتلذ الأعين وأنتم فيها خالدون. وتلك الجنة التي أورثتموها بما كنتم تعملون. لكم فيها فاكهة كثيرة منها تأكلون. إن المجرمين في عذاب جهنم خالدون.
لا يفتر عنهم وهم فيه مبلسون. لا يفتر عنهم وهم فيه مبلسون. وما ظلمناهم ولكن كانوا ظالمين ونادوا يا مالك ليقض علينا ربك. وما ظلمناهم ولكن كانوا ظالمين ونادوا يا مالك ليقض علينا ربك. قال إنكم ماكثون. لقد جئناكم بالحق ولكن أكثركم للحق كارهون. ما شاء الله. أم أبرموا أمرا فإنا مبرمون. أم يحسبون أنا لا نسمع سرهم ونجواهم بلى ورسلنا لديهم يكتبون. قل إن كان للرحمن ولد فأنا أول العابدين.
سبحان رب السماوات والأرض رب العرش عما يصفون. فذرهم يخوضوا ويلعبوا حتى يلاقوا يومهم الذي يوعدون. وهو الذي في السماء إله وفي الأرض إله وهو الحكيم العليم. وهو الذي في السماء إله وفي الأرض إله وهو الحكيم العليم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. ولم يكن له كفوا أحد. صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واضرب لهم مثل الحياة الدنيا كماء أنزلناه من السماء فاختلط به نبات الأرض فأصبح هشيما تذروه الرياح وكان الله على كل شيء مقتدرا. المال والبنون زينة الحياة الدنيا والباقيات الصالحات خير عند
عند ربك ثوابا وخير أملا. ويوم نسير الجبال وترى الأرض بارزة وحشرناهم فلم نغادر منهم أحدا. صدق الله العظيم. قضى بها الشاطبي جمع النفس على ابن غلام الفرس على أبي داود وعلى ابن الدوش وعلى ابن البياز، وقضوا بها على الداني، وقضى بها الداني على الشيخ طاهر بن غلون، على الهاشمي، على الأسناني، على أبي محمد عبيد بن صباح، على حفص، على إمام الكوفة ومقرئها أبي بكر عاصم بن أبي نجود الأسدي مولاه الكوفي. وقرأ الإمام العاصم على أبي عبد الرحمن السلمي رحمه الله تعالى، على عبد الله بن مسعود رضي الله تعالى عنه، على إمام المرسلين وخاتم النبيين محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم، عن جبريل عليه الصلاة والسلام، عن اللوح المحفوظ، عن رب العالمين.